خبيزات تاع اليوم عمرين زيادة بالبنه، خفاف ريشه، بمكون ما يخطرش في بالكم. تبعوا الوصفة. نقلي بصله وفلفله يكونوا مقطعين صغير في زيت زيتون مع ملح العكري وفلفل الكحل، نزيد عليهم حبه طوماطيش مقطعه صغير، كمية تاع la viande hachée ونسمت ب les herbes de Provence. كي يطيب اللحم مرحي تاعي نطفي عليه ونخليه بجنب. العجينة فيها حبه بطاطا طايبه في الماء وهو السر الاول، نكرازيها غير بالفرشيطه، نزيد عليها كاس حليب، مغرفه كبيرة خميره، وحده سكر والاخرى حليب بودره، نزيد حبه بيض، ودرك نخلط كلش ب le bras mixeur. نزيد نص كاس تاع الزيت، نص مغرفه كبيرة تاع الملح، ونلم خليطي بفرينه ماما لاتي 55. وهذا هو السر الثاني باش خبيزاتكم يجوا مفخفخين. خدات لي حوالي 5 كيسان ونص. لازم تحصلوا على عجينه طرية ما تتلاصقش. نخليها تخمر 45 دقيقة ونقسم كرات اللي نخليهم تاني 10 دقائق يرتاحوا قبل ما نحشيهم ب la farce اللي خدمتها bien sûr في الاول وخليتها بردت. الطريقة راهي موضحة وسهلة. نخليهم يخمروا نص ساعة في السنيوه، ندهن بالصفار مخلط بالحليب وندردر فوق كل وحده شيدار. نطيبهم على 200 درجه four ventilé مده 12 دقيقة، وغير يخرجوا ندهنهم بالزبده مخلطه مع la ciboulette والثوم. صدقوني بنتهم ماشي normal، جربوهم واعطوني رايكم فيها. À d'autres recettes ان شاء الله. سلام.